طاقة. شنو عند الإنسان طاقات، كل طاقة عليها ضريبة. مثلا العقل طاقة، هذا عليه ضريبة. شنو ضريبة العقل؟ ضريبة العقل المشورة الحسنة. أنا لما عندي عقل، عقلي أخليه في خدمة الناس، أجي أشير عليهم، أوجههم، طاقاتي العقلية كلها أستخدمها، لأن هاي طاقة تخص المجتمع. ترى ما عندنا طاقة فردية، صحيح هي منشأها فردي، لكنه ثمراتها للمجتمع. شلون؟ خلي أقرب لك. يعني الآن الأموال، صحيح الأموال أنا أتعب وأجمعها، لكن لما أنا أتعب وأجمعها يسمح لي الإسلام أجمعها من كل مكان؟ لا، أجمعها من أماكن معينة. يعني أقدر أجمع الأموال من الربا؟ طبعا لا. ليش؟ لأن الربا يمشي المجتمع. أقدر أجمع الأموال من استغلال العامل؟ طبعا لا، لأن استغلال العامل يمشي المجتمع. أقدر أجمع الأموال مثلا من الغش؟ طبعا لا، لأن الغش يمشي المجتمع. زين، مع ذلك أريد أصرفها. أنا جمعت أموال وأقول أريد أصرفها، إلي حق أنا أصرف أموالي هاي اللي جمعتها؟ إلي حق أصرفها في كل مكان أريد أنا؟ أقدر؟ طبعا لا، ما أقدر. يعني إلي حق أنا هاي الأموال أشرب بها خمرة؟ ما إلي حق. إلي حق أني مثلا أصرفها بالرذيلة؟ ما إلي حق. أصرفها بالقمار؟ ما إلي حق. إذا ليش ما إلي حق؟ مع العلم هي أنا فرد، هاي قضية فردية، أنا طاردت وجمعت لها الأموال، صحيح هي قضية فردية، لكن ثمراتها ثمرات اجتماعية. يعني الأموال طاقة تخص المجتمع، فإن تكون تتصرف تصرف لا يضر المجتمع. كذلك في موضوع العقل. العقل صحيح موهبة عند الإنسان، نعمة من الله، لكن هذا العقل يكون يوضع لخدمة المجتمع أيضا. ما أجي مثلا أخليه أستعمله بالحيل، أستعمله بالسحر، أستعمله بالشعوذة، أستعمله بالأشياء التي تضر المجتمع، لا.